أحمد زكي من بيت ثقافة البصران. أنا طبعا قبل ما أبدأ قصيدتي أحب أشكر كل اللي واقف جنبي ودعمني، وأحب أقول كلمتين عن مصر اللي مش عارف قيمتها. فالوطن هو ذلك المكان الحبيب الذي ينشأ فيه الإنسان ويعيش فيه، وكما يعيش الإنسان في الوطن يعيش الوطن في الإنسان. فحب الوطن من الإيمان، وهو غريزة تستقر في كيان كل منا وتجري منه مجرى الدم في العروق. نعم، فحب الوطن يجري في عروق الإنسان كما تجري مصر في دمائنا نحن المصريين، وهي تستحق كل الحب والإعزاز والتقدير من أبنائها، لأنها هي مهد الحضارة ومصدر النور والثقافة والمدينة للعالم. فمصر هي المحراب والجنة الكبرى. والآن أبدأ قصيدتي عن مصر أم الدنيا للشاعر الكبير زياد علي. وكل ما أقول ماليش دعوة تشدني مصر من ودني، تزعقلي يا واد اوعى تغيب في التوهة وتسيبني. أقول يما تعبت خلاص تقيل الحمل غلبني، تقولي فوق ماليش غيرك ومين ينصرني غير ابني، ومين ينصرني غير ابني. وكل ما أقول خلاص هنسى تقول وانا مين يشيل همي، تزعقلي يا واد قرصة ده انا اللي زرعت فيك حلمي. أقول يما جراح كتير وشايل على الجبين دم، تقولي الدم ده وسامك بنوره هينكتب اسمي. وكل ما أقول هشوف حالي تقولي مصر أنا حالك، أنا دارك منين مطروح سوا في حلك وترحالك. أقول يما غريب غارب مضمني سواد حالي، تقول اركب معايا الفل ولا عاصم نزور هادي. وكل ما أقول خلاص هسكت تقول صوتك ده شرياني، أرد الصوت بيوجعني تقول أصرخ يا واد تاني. تقول إياك في يوم تسكت أقول يقتلني سجاني، يرج نداها في سمايا وتدمي دموعها أحزاني. وكل ما أقول مفيش فايدة بلادي ترفع الراية، 3 ألوان ونسر أماني يرفرف جوايا. أقول لو مت ليها عيش تقولي تعيش لي يا ضنايا، لقيتني في حبها درويش